الاستقلالي الوحدة والتعادلية السيد الرئيس عمر حجيرة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السيد رئيس مجلس النواب، السيد رئيس الحكومة، السيدات والسادة الوزراء، السيدات والسادة النواب المحترمون، أتشرف بأن أتدخل باسم أخواتي وإخواني في الفريق الاستقلالي للوحدة والتعادلية في مناقشة الحصيلة المرحلية لعمل الحكومة طبقا لمقتضيات الفصل 101 من الدستور، وهي مناسبة سياسية بالغة الأهمية تأتي لترسيخ الممارسة الديمقراطية الوطنية وتفعيل المبدأ الدستوري القاضي بربط المسؤولية بالمحاسبة. السيد رئيس الحكومة، يطيب لي أن أستهل كلماتي بتهنئتكم على مبادرتكم الذاتية بتقديم الحصيلة المرحلية لعمل الحكومة أمام مجلسي البرلمان، وثانيا على المهنية والدقة والمصداقية التي ميزت تصريحكم المعزز بالأرقام والمعطيات الدقيقة، والتي تسمح لنا بعملية تقييم موضوعي لعمل حكومتكم. وهي مناسبة لنعبر في الفريق الاستقلالي عن اعتزازنا الكبير بأهمية الأشواط الكبرى التي قطعتها بلادنا بقيادة جلالة الملك حفظه الله في كل المجالات بفضل التلاحم التاريخي لأمتنا ملكا وشعبا، وهو ما أعطى لوطننا الغالي استقرارا متفردا واستثنائيا في ظل سياق إقليمي وعالمي بالغ التعقيد والتوتر، وهو استقرار يشكل في حد ذاته نعمة ورأس مال ثمين لمواصلة بناء دولة المؤسسات وسمو القانون، نعمة ثمينة طبعا من أجل كذلك ترسيخ حقوق الإنسان، مسلحين في ذلك بالإجماع الوطني المطلق حول ملكنا وثوابتنا الدستورية الجامعة. ويهمنا هنا أن نعبر عن اعتزازنا الكبير بوحدة صف أمتنا وصمودها في دفاعها المستميت عن قضيتها الأولى، قضية وحدتنا الترابية المقدسة بقيادة جلالة الملك حفظه الله، والتي أضحت تتمتع اليوم بمساندة واسعة ومتزايدة من المنظمة الدولي بفضل جدية ومصداقية مقترح الحكم الذاتي الذي طرحته بلادنا، والذي يعتبر الحل الوحيد والأوحد لتسوية هذا النزاع المفتعل من طرف عدد محدود جدا من الأنظمة المأزومة والشاردة. هذه المناسبة فإننا في حزب الاستقلال نجدد التحية والتقدير والاعتزاز بقواتنا المسلحة الملكية الباسلة بكل تصنيفاتها تحت قيادة جلالة الملك القائد العام للقوات المسلحة الملكية على ما تبذله من تضحيات وطنية جسيمة واستثنائية للدفاع عن حوزة الوطن وحماية حدوده. السيد رئيس مجلس النواب، السيد رئيس الحكومة، إذنوا لي في الفريق الاستقلالي عناية قصوى لقضية تماسك الأسرة المغربية، فإننا نعتبر أن الرسالة الملكية السامية التي وجهها أمير المؤمنين جلالة الملك حفظه الله إليكم سيد رئيس الحكومة، والرامية إلى إعادة النظر في مدونة الأسرة، هو تجسيد للعناية الكريمة التي ما فتئ يليها أعزه الله للنهوض بقضايا المرأة والأسرة بشكل عام، وقد شكلت لحظة فارقة في مسار صون مقومات الإنسية المغربية المستمدة من تاريخ أمتنا الإسلامية وحضارتها، والتي تواجه اليوم تحديات جمة تفرضها خارجيا نتائج العولمة وداخليا بعض النزاعات النشاز، والتي حاولت جاهدة ولا تزال خلق أزمة واهمة حول الهوية الوطنية، وهي نزاعات تواجهها الأمة المغربية موحدا بالرفض المطلق، مستندة في ذلك على ثقتها المطلقة في مؤسسة إمارة المؤمنين، والتي شكلت عبر التاريخ أحد أبرز عناصر الاستقرار والأمن الروحي للشعب المغربي. كما لا يفوتنا بذات المناسبة التعبير مجددا عن اعتزازنا الكبير بالقرار الملكي السامي الذي تم بموجبه إقرار ترسيم رأس السنة الأمازيغية عطلة وطنية رسمية في تجسيد للمكانة السامقة التي تحظى بها اللغة العربية والثقافة الأمازيغيتين.
كما نسجل بإيجابية كبيرة مواصلة الحكومة، حكومتكم سيد رئيس الحكومة، تفعيل العناية الملكية السامية بمغاربة العالم الذين يشكلون 18% من المواطنين، خاصة من خلال تطوير الخدمات القنصلية وتحسين خدماتها وتكثيف المواكبة الهوياتية والثقافية لمغاربة العالم وتسهيل ولوج مغاربة العالم إلى عالم الاستثمار. ولأن القضية الفلسطينية كانت وستبقى قضية أمتنا ملكا وشعبا، فإننا نؤكد ما قاله جلالة الملك حفظه الله، أن العدوان الغاشم على غزة الذي جعل الشعب الفلسطيني الأبي يعيش أوضاعا بالغة الخطورة يشكل وصمة عار على جبين الإنسانية، مؤكدين أن كل أنواع القتل والإبادة الجماعية والتهجير القسري والتجويع الممنهج لأشقائنا بغزة الأبية لن تزيد هذه القضية إلا رسوخا وقوة، منوهين بالدور الطلائعي الذي يلعبه جلالة الملك حفظه الله رئيس لجنة القدس في تأمين المساعدات الإنسانية الضرورية وحماية المقدسات الإسلامية رغم الصعوبات المطروحة. السيد رئيس الحكومة، هذه عامين ونص باش تنصبت هذه الحكومة تبعا لانتخابات حرة ونزيهة أفرزت أغلبية 3 أحزاب. المغاربة مشاو وصوتوا على 3 الأحزاب، أعطاهم المكانة متميزة في الترتيب ديال النتائج. ونهنئكم أنكم فهمتم الرسالة ديال المغاربة ودرتوا واحد التحالف ديال الأحزاب اللي جات في المراكز الأولى والثانية بواحد الفارق على الأحزاب الأخرى، وبالتالي الأحزاب المغاربة اللي مشاو صوتوا بغاونا باش نتحالفوا، لان عطونا نتائج متقاربه 102 في 87 في 81، وفهمنا الرساله ودرنا التحالف ماشي فقط على مستوى الحكومه ولكن فقط كذلك على مستوى 12 جهه وفي عدد كبير من الجماعات، وبالتالي هذه الاغلبيه تسير باريحيه كبيره لا الحكومه ولا الجهات ولا عدد كبير من الجماعات، ويسهل علينا التواصل مع الحكومه بهذه الاغلبيه وبنفس الاغلبيه. أغلبية منسجمة ومتضامنة تسير كما قلت جل المجالس المنتخبة وكذلك الجهات. لقد جاءت هذه الحكومة كذلك في ظروف استثنائية ومعقدة وبكل المقاييس، ومسألة تقييم الحصيلة المرحلية لعامل الحكومة يجب أن يستحضر محددات أساسية. أولا السياق والظروف التي جاءت في هذه الحكومة، ثانيا الالتزامات التي قدمتموها سيد رئيس الحكومة في برنامجكم الحكومي ونسبة الإنجاز. تلكم هي المنهجية التي اعتمدناها في الفريق الاستقلالي للوحدة والتعادلية كفريق ينتمي إلى الأغلبية. احنا ما جيناش باش نديروا التغول، احنا جينا باش نديروا التحول في لا جيستيون ديال الأغلبية، أغلبية متماسكة، أغلبية متجانسة، الأغلبية تدافع عن حصيلتها، وعندنا الشرف لأن عندنا أرقام تدافع عن نفسها في هذه المرحلة اللي هي نصف الولاية، ماشي عاد المرحلة النهائية ديال هذه الحكومة. هذه المنهجية اللي اعتمدناها على أساس نحن أغلبية في البرلمان لا نعوض الحكومة، نحن نساند الحكومة، وطبيعي أن الأغلبية تساند الحكومة، وطبيعي أن المعارضة تعارض الحكومة. هذه هي الديمقراطية. اللي ماشي طبيعي هو مي تكون في المعارضة ودير الأغلبية، ولا مي تكون في الأغلبية ودير المعارضة، هذا هو اللي ماشي طبيعي. السيد الرئيس، حالة اللا يقين التي كان يشهدها العالم إثر أزمة كورونا هذه من بين السياقات اللي جت فيها هذه الحكومة. شلل مطلق في التجارة والاقتصاد العالمي، تحول الاقتصاد إلى نهج الحماية والإغلاق، التوترات كذلك الجيوسياسية العالمية والحرب الروسية الأوكرانية التي أثرت بشكل كبير على انسيابية التجارة العالمية واستقرار أسعار أهم المواد الأولية التي تستوردها بلادنا. اسمحوا لي حضرات أخوات الإخوان، العرض ديالنا في الفريق الاستقلالي غادي يتضمن بزاف ديال الأرقام. علاش؟ ما رحناش في واحد المرحلة ديال نعطيو الوعود، رحنا في واحد المرحلة نعطيو النتائج، والنتائج باش تقنع خصها تكون أرقام، وباش الأرقام ربما ما تعجبش البعض ولكن هذه حقيقة. ما جيناش اليوم باش نعطيو الوعود وغادي نديرو وسوف، اليوم جينا نعطيو الحساب، وما يمكنش تعطي حساب في غياب أرقام. وبالتالي
ولا بد من ذكر عدد من الأرقام، ربما هي كثير من الأرقام، ولكن هذه هي الحصيلة خصها أرقام. النفط تجاوز $140، ارتفاع أسعار القمح تجاوز 30% في ارتفاع الأسعار، زيت نوارة الشمس 50% ارتفاع الأسعار، ارتفاع المهول لكلفة الشحن العالمية نتيجة الحروب وصل إلى أكثر من $5,700، ارتفاع معدلات التضخم في العالم والذي وصل في فبراير 2023 إلى 10%. تأثيرات كذلك من السياقات، تأثير التغيرات المناخية والجفاف الهيكلي الذي ضرب بلادنا في السنوات الأخيرة، والذي أثر بشكل كبير على الناتج الداخلي الفلاحي، مع العلم أنه قطاع أساسي في التشغيل في العالم القروي. وكذلك هذه التغيرات المناخية أثرت بشكل كبير على تدبير الماء سواء المخصص للسقي أو للفلاحة. كذلك من بين السياقات الزلزال الذي ضرب منطقة الحوز والأقاليم المجاورة، حيث مرت بلادنا بظروف صعبة جدا، فبالرغم من الألم الذي خلقته هذه الفجيعة التي لا راد لقضاء الله فيها، فقد نجحت بلادنا ولله الحمد بفضل القيادة السديدة لجلالة الملك حفظه الله في تقديم رسالة بليغة للعالم حول قوة وصلابة وتلاحم مكونات أمتنا وتفاعلها السريع لمواجهة آثار هذا الزلزال. فبعد النجاح المبهر الذي تحقق في المرحلة الأولى لتدبير التبعات المستعجلة للزلزال، جاءت مرحلة البناء بإحداث وكالة تنمية الأطلس الكبير وإعداد برنامج مندمج ومتكامل لتنمية المناطق المتضررة بميزانية 120 مليار درهم. الكثير ما كيذكرش هادشي ما كانش متوقع، حتى واحد ما كان متوقع هادشي في علم الله بأنه غادي يوقع الزلزال وأن الحكومة غادي ترصد هذه الميزانية الضخمة. بالرغم من كل هذا السياق الاقتصادي والسياسي المعقد وغير المسبوق، من باب الإنصاف أن نقف بكل موضوعية على ما قامت به هذه الحكومة في مواجهة كل الأزمات المتزامنة والاستثنائية، طبعا وبكل اعتزاز بقيادة وتوجيه من جلالة الملك حفظه الله. وفي 5 محاور بالأرقام والإجراءات الملموسة سنبين كيف نجحت هذه الحكومة فعلا في 2 فقط وليس ولاية أو ولايتين في الوفاء بتعهداتها الواردة في البرنامج الحكومي، وفي أن تحول كل هذه التحديات والأزمات إلى فرص، ولم يسجل عليها أنها ارتهنت لنهج سياسة التبرير والاختباء وراء الأزمات. المحور الأول حول مواجهة تداعيات جائحة كورونا وارتفاع التضخم، خصصت هذه الحكومة 64.1 مليار درهم خلال سنتي 2022 و 2023 لصندوق المقاصة لدعم استقرار المواد الاستهلاكية، بعد أن كان لا يتجاوز 14 مليار سنة 2020. 38 مليار درهم لدعم غاز البوطان، وهذا الشيء المغاربه فهموه، راه بلاص ما يشريوا البوطه ب 140 درهم اللي كيشريوه ب 40 درهم لان الدوله كتدعم. 14 مليار درهم لدعم الدقيق والقمح اللين، 113 درهم من الدعم في كل قنطار. 11.1 مليار درهم لدعم ثمن السكر، دعم 2847 درهم لكل طن. تقديم دعم مباشر للفلاحين من حد من ارتفاع الاسعار، تقديم دعم مباشر لمهني النقل خاصة نقل البضائع، تقديم دعم لميزانية المكتب الوطني للكهرباء بقيمة 9 ملايير درهم. لولا هذا الدعم كل أسرة اليوم كتخلص 300 درهم